خدت عنينا، شربتونا ونورتونا والله يا حبايب قلبي، واحنا مبسوطين جدا جدا بجد ان انتوا قاعدين معانا يعني النهارده. والله شربتونا ونورتونا. واد يا سرنجة. طب انا اسف يعني، دقيقه واحده بس اشوف ست الكل عايزه ايه واكلكم تاني عن اذنكم. ايه يا ماما، انت مش شايفين قاعد مع الناس بستقبلهم انا وابويا؟ نعم يا ماما اتفضلي. عايزة مية وعصير ولبن. طب وانت جايه تقولي لي دلوقتي بعد ما هم جم؟ طب ما كان من الاول، ما احنا كنا قاعدين مع بعض من 7 الصبح. ها انا هعمل لك اللي انت عايزاه، هدخل بيهم ازاي قدام الناس دلوقتي؟ اتصرف يا واد. هو كل حاجه اتصرف تاني. وانا ايه بختفي يعني ولا بعمل؟ بلاش لسان طويل، احترم نفسك. هجيب لك يا ستي كل حاجه انت عايزاها، بس قسما بالله انا ما انا دافع جنيه في الليله دي. تعالى يا حيوان خد. ماشي يلا هاتي. طبعا يا جماعه ست الكل نفسها في الاكل والله العظيم بجد مش هتلاقوا زيها، فبألف هنا والشفا، ويا ريت بقى تمسحوا السفره دي كلها. يلا اتفضلوا يا جماعه اتفضلوا. وزي ما انتوا شايفين ده اخره في الاكل. هو انا بصراحه يعني كنت هاخد صباع محشي بس انا كده شبعت الحمد لله. تسلم ايدك عن اذنكم. انا اسف يا جماعه، دي زميلتي معايا بس في الكليه وكنت كتبت لها نكته وزي ما سمعتوا يعني. انا اسف. يا نهار اسود الله يفتحك. سرنجة ممكن ادخل الحمام؟ من عيوني حاضر، دقيقه واحده بس عن اذنكم. بابا. ايوه عايز ايه؟ ايه يا عم انت بتتخانق معايا؟ يا عم سعيد عايز ادخل الحمام بس. يا بابا ارجوك انت مش لوحدك هنا دلوقتي. عمك سعيد عايز يعمل ايه؟ يعني هيكون عايز يعمل يا بابا؟ عايز يعمل حمام يا بابا. هحاول اخرج بسرعه. بسرعه ده يا بابا، انت مش لوحدك في البيت عشان تعمل الاصوات الغريبه دي. هو على كل حال انا هقول لهم ان الحمام عطلان وبسرعه يا بابا، وان شاء الله اقول لهم المشكله تتحل بسرعه يعني. بسرعه يا بابا ما تفتحناش كفايه، ابوس ايدك. يا ابني. هو بصراحه يعني انا اسف طبعا، هو الحمام بس فيه مشكله وان شاء الله هيحلوها يعني، مش هتاخد وقت. بصوا يا جماعه، ربنا سبحانه وتعالى مدينا 5 حاجات مهمين جدا. ايه هم بقى؟ اول حاجه العينين. طبعا كلنا عارفين ان العينين عشان نخلي بالنا من عيالنا ونبص على نفسنا في المرايه شكلنا حلو، في حاجه ناقصه، في حاجه مش مظبوطه، الكلام ده كله عشان برضو مثلا ايه نخلي بالنا من الحاجات اللي مش كويسه حوالينا، مش عشان نخفي عينينا بحاجه الناس زي ما بتعملوا ايه، زي ما بقيه الناس ما بتعمل واللي حاطين عينهم علينا. تاني حاجه المناخير، عشان نشمشم بيها، نشم العطور، نشم البرفانات، نشم الحاجات الحلوه، نشم الاكل بيتحرق ولا لا، مش عشان نشم حاجات تانية لا مؤاخذه زي ما الناس الوحشه ما بتعمل. وتالت حاجه البق عشان ناكل ونشرب منها ونملى الكرش ورابع حاجه الودان عشان نخلي بالنا من الحاجات اللي حوالينا، نخلي بالنا من نفسنا واحنا بنعدي الطريق واحنا بنعدي عيالنا، نسمع عيالنا عايزين ايه، نتكلم مع حبايبنا في التليفون صبح ليل مسايا اي حاجه يعني، نسمع الريكوردات ومش عشان نتصنت على حاجات الناس ومكالمات الناس زي ما بتعملوا ما علينا. وخامس حاجه بقى والاهم بالنسبه لي المخ، يعني بالبلدي كده العقل اللي اصلا المفروض حضراتكم تفكروا بيه قبل ما يعني المفروض اللي حضراتكم تفكروا بيه قبل ما تيجوا هنا بصراحه يعني. يا نهار اسود، شربتونا ونورتونا يا جماعه. يا نهار اسود انا كده خربت. طب نمشي احنا بقى، الوقت اتأخر. طب ليه؟ ما لسه بدري، احنا لسه ما قعدناش مع بعض، بس توعدوني تيجوا المره الجايه. لا. ايه؟ مفيش مره جايه؟ احسن. لا ليه؟ ان شاء الله يعني هنكلمكم تاني، ومعلش بقى امي وابويا بيخلصوا دنيتهم بس عشان وراهم مشوار. يلا اتفضلوا يا جماعه اتفضلوا. يلا يا ولية.